بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. موضوعنا منقول عن موقع واتس المملكة بعنوان علاجات طبيعية سريعة وفعالة للسعال الجاف. على الرغم من أهمية السعال لتنظيف مجرى التنفس من الجراثيم، إلا أن السعال الجاف يسبب خدوشا وجروحا ويعيق الاستمرار في النوم، إلى جانب أنه وسيلة لنشر العدوى إذا لم تتم تغطية الفم جيدا. لكن يمكنك التغلب سريعا على السعال الجاف بهذه الطريقة الطبيعية، وفي الوقت نفسه إخراج البلغم العالق داخل الرئتين. عصير البصل. أفضل طريقة لعلاج السعال الجاف هي تناول عصير البصل، ولتستطيع تناوله افرم البصل جيدا، ثم أعصره واخلط العصير مع العسل لمدة 3 ساعات، ثم تناوله مرتين في اليوم وستجد نتيجة رائعة. الزنجبيل. أفضل مضاد حيوي نباتي هو الزنجبيل، وهو علاج فعال للسعال الجاف إذا تم فرمه جيدا. وخلط الزنجبيل المفروم مع كمية مساوية من الفلفل الأسود والسكر، وإضافة القليل من الزبدة أو السمن إليه ليسهل بلعه وأكله. الكركم. ثاني المضادات الحيوية النباتية هو الكركم، ويمكنك إعداد شاي الكركم بعد غليه وخلطه مع بعض الحليب والعسل ويكون مستساغا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضلا وليس أمرا، اشتراك، متابعة، إعجاب ومشاركة.